السلام عليكم. النهاردة هنبدأ نعرفكم ازاي نعمل تريتس للكلاب ومكافآت للكلاب، او نعمل ازاي دراي فود. هم نفس الطريقة بس بنغير المكونات. عشان نعمل تريتس للكلاب لازم احط المكافآت الحاجة اللي الكلب بتاعي بيحبها. ودايما معظم الكلاب بتحب طبعا البطاطا، بتحب الموز، بتحب فواكه معينة، وبتحب احنا النهاردة جبنا البطاطا وسلقناها. ده اساسي يعني، ده اول مكونات. سلقناها وبعد كده هرسناها اهي زي ما قدامكم. ومعانا كوبايه دقيق ومعانا كوبايه لبن والخميره. دي مكونات التريتس اللي احنا هنبدا بيها النهارده وهنعملها. طبعا لو حبينا نغير وحبينا نزود حاجه تانية او نشيلها مفيش اي مشكله. لو حبينا نعمل دراي فود في البيت هنغير طبعا البطاطا وهنحط مكانها اللحمه او البروتين. ولو حابين نزود عليها حبوب كالسيوم، حبوب بروتين، حبوب فيتامين للكلب، على حسب ما انا الكلب بتاعي محتاج ايه بقدر ازود له. النهارده طريقة عمل التريتس او طريقة عمل المكافآت. زي ما احنا قلنا هنجيب كوباية الدقيق دي، هنحطها الاول ونبتدي نجيب عليها، نحط عليها البطاطس المهروسة ونبدأ نعجن العجين. نبدأ نعجنها مع الدقيق. بعد كده بنجيب كوباية اللبن ونبدأ معانا واحدة واحدة. نبدأ لحد ما يبقى عجين متماسك. طبعا الأغلبية بتبقى البطاطا عشان تدي الطعم اللي الكلب محتاجه. احنا كده عملنا العجين بتاعنا. هنبدأ بعد كده نزود الخميرة، شوية خميرة بس بسيطة. ونبدأ برضو نخلط العجين كله مرة كمان. بعد كده هنسيب العجين يخمر لمدة مثلا من 10 دقايق لربع ساعة، وبعد كده نرجع لكم تاني نوريكم هنعمل ايه. ما تبدأ يا عم. بعد ما سيبنا العجينة تخمر لمدة 10 دقايق ربع ساعة، وزي ما قلت لكم الأول المقادير بتاعتنا كوباية دقيق، وطبعا كوباية اللبن مخلصناش كلها، احنا بنحاول يعني نحط من اللبن لحد ما تبقى عجينة متماسكة. وزي ما تحاول يعني تقدر عايز تزود دقيق، عايز تزود أي من الخامات الباقية لحد ما تبقى قدامنا عجينة متماسكة زي كده. احنا بعد ما سيبناها خلاص هي العجينة بقت شكلها زي ما انتم شايفين كده. هنبدأ ناخد منها حتة حتة، ناخد منها اهي حتة صغيرة ونبدأ نكورها، ونبدأ كور ونحطها قدامنا. وده بقى دايما يبقى جنبي دي لأن العجينة بتلزق، فعشان ما تلزقش مني فدايما ايدي فيها دي عشان ما تلزقش في ايدي. وابدأ اكور، وبعد كده بجيب عندي الترابيزة واحط عليها شوية دقيق وافرد دقيق. وبعدين اخد الكور اللي انا كورتها وابدأ اعملها داير كده. وبحاول ارفعها على قد ما اقدر. وبعدين بجيب السكينة وابدأ اقطع حتة حتة. في نفس الوقت وانا بقطع اكون مجهز الفرن بتاعي يكون سخن.
بحاول اقطع حتت صغيرة على قد ما اقدر عشان الكلب ما يتضايقش من الحجم الكبير. ده كده احنا مثلا عملنا شكل معين، وابدأ الشكل ده احطه في الصينية بتاعتي وابدأ اسويه في الفرن. ممكن اعمل شكل تاني خالص. ممكن ابدأ اعملها زي مربعات او مستطيلات رفيعة خالص. بس انا شايف يعني دلوقتي من التجربة ان احسن طريقة الاولى اللي احنا قلنا عليها، لان انت زي ما انتم شايفين كده دي بقت ملزقة تاني. فنرجع للطريقة الاولى بتاعتنا على حسب بقى الشكل اللي انت حابب اللي انت تعرف تعمله. في اشكال بتتباع على فكرة على شكل عظم، على شكل زي ما انت تحب طبعا. بس انا شايف ان دي اسهل طريقة، وهي الطريقة القريبة فعلا لعمل الدراي فود. وببدأ اقطع حتة صغيرة. بعد ما بقطع الحتت الصغيرة دي بجيب الصينية واحط فيها سن زيت بسيط عشان الحاجة ما تلزقش فيها، واكون في نفس الوقت الفرن بتاعي بعلي الحرارة فيه، عشان الحرارة ما بياخدش اصلا التريتس او الدراي فود ما بياخدش سوا كتير، فانا عايز الحرارة تبقى عالية. وابدأ احط في الصينية نقطة زيت بسيطة عشان ما يلزقش زي ما احنا قلنا، وابدأ اوزع الكلام ده في الصينية وابدأ ادخله في الفرن. هنعمل الطريقة دي وهنوري لكم النتيجة النهائية هتبقى شكلها عامل ازاي. ده كده شكله وهو جوه الصينية قبل ما ندخله جوه الفرن. وهندخله جوه الفرن وهنوريكم الشكل النهائي ان شاء الله، وهنوريكم كمان الكلب ده.